5، القسط القديم 420 ألف دينار، القسط الجديد 320 ألف دينار. شقد الضمان؟ الضمان 200 ألف كيلومتر أو 5 سنوات. متوفرة لدى الإحسان للسيارات. هاي ال AMG اقتصادية. اللتر الواحد ايش قد يمشيك؟ اللتر الواحد، تعال قرب لي، اللتر الواحد يمشيك تقريبا 20 كيلو، 19 ونص. قرب لي، يعني معناها ممكن نقول ال5 لترات شباب تمشيك، تعال قرب لي، تعال يمي، ال5 لترات راح تمشيك 100 كيلو. وهاي الداخل مال السيارة مالتنا، سيارة حلوه. بيها ميزة اخرى نسيت اقول لكم عليها، شنو هي؟ اذا ردت تحولها غاز وتسوي منظومة غاز فالضمان مالتها يبقى، نعم، وتتحول ب 600 الف ممكن تتحول. شوف الجمال، متوفرة باللون الابيض وال silver. شروط التسجيل: كفيل موظف مدني، كفيل موظف مدني مستمر بالخدمة او ضابط. التسجيل مفتوح. دياله، بغداد، صلاح الدين. عنواننا دياله، بعقوبه، مجاور جراج البحيره.